السلام عليكم اخواتاتي، مرحبا بكم في قناة مكتبه شويخ شويخي. كما العادة كما عودتكم، اليوم جيتكم بجديد واحد ال sablé simple تاع القلوب كريستال روعه. تبعوا معايا اخواتاتي، راح تستافدوا معايا في القناة ان شاء الله. كما راكم تشوفوا انا درت كاس تاع سكر glace normal، ودرت معاه وحده تاع دهان مارغرين 250، درت قرصة ملح، درت شوية فانيلا، خلطتهم بيديا، جمعتهم بايديا. هنايا شرط تكون الزبدة او الدهان على حرارة المطبخ باش تقدر تعجنيهم تخدميهم. تبعوا معايا مليح خواتاتي باش تفهموا هذه la recette. بالمناسبة العيد راه جاي والناس تبغي تنوع وكلش. هذه صابلي تخدم لك كلش، تخدم لك هذا قلوب كريستال، تخدم لك اي شكل حباته. هذه la recette صحيحه. donc خواتاتي زيدي حبه بيض كاملة وزيدي معاها حبه صفار بيضة، معناها حبه كاملة وصفار بيضة، تخلطيهم بيديك ولا بال batteur ولا بال mixeur ولا كيما حبيتي كيما تسميها. اخواتاتي ما تنسونيش في بداية الفيديو ب les j'aime وبارطاجوا الفيديو لتعم الفائدة فضلا وليس امرا منكم، وانما هذا الفيديو يستافدوا منه خياتكم لانه صابلي روعه يخرج تحفة وما شاء الله. المهم راح نخلط كلش مع بعضيه ونمزجه مليح. راني سرعت لكم فيديو فقط بما يجيش طويل وما يجيش ممل. هذه هذا المايزي، سمحوا لي، هذه راه كاس تاع سكر glace، وحده تاع زبدة 250، قرصة ملح وشوية فانيلا او سكر vanillé، تخلطيهم كامل. انا زيت خلطتهم بال batteur باش يتبدل لون الصفار البيض ولا الدهان والزبده باش يوليو لي يمتزجوا مليح. خلطتهم بال batteur. المهم شوفوا القوام تاعها كيف رجع. انايا دركا زدت كاس تاع نص كاس تاع la maïzena، وزدت معاهم مغرف صغيرة تاع la levure، مغرف صغيرة او على راس المغرف. انا هذا المغرف اللي عندي صغيرة على المغرف الصغيرة، معناها فرفاره. وزدت كاس تاع فرينه وبديت نمزج كلشي مع بعضهم. تبعوا معايا في الفرينة، زوج كيسان دركا درتهم فرينه. ديري وخلطي وشوفي، خش بزاف حشوات تصرالك كيما هكا يوليك صابلي يابس. انا déjà صرات لي وراني صلحتها معكم هذا العيب وخليتها باش تستافدوا منه. هذا الكاس الثالث تاع فرينه راني نديره ونخلط في 250 غرام زبدة، راني نخلط بيدي. دوك نزيد الكاس الرابع. normalement هنا في الكاس الرابع انا نزيد بالتدريج، ما نزيدهاش كاع parce que مرات احيانا الفرينة تشرب وكاين اللي ما تشربش. هنايا انا بدلت ال bassine فقط باش نرتاح في الجمع. هنا جاني الصابلي تاعي يابس شغل نشف لي. انا كبيت الكاس الرابع بكله. normalement كي تجي في الكاس الرابع وتقعدي تكبي غير بشوية وتخلطي حتى تخليها عجينه متماسكة. معليش راح نعطيكم الحل. انا déjà هذه العفسة صرات لي، بغيت نخليكم تستافدوا منها. هنايا كي تجيكم الصابلي تاعكم يابس وكيفاه ديري وكيفاه باه ما تضيعيش كامل la recette تاعك، روحي جيبي الزيت. كاين بزاف، كاين اللي دير الدهان، كاين اللي دير البيض، انا لا ندير الزيت. ديري مغرف زوج ثلاثة أربعة حتى تشوفي الصابلي تاعك بدا يتماسك. خاطر كاين بعض les sablés يخدموه غير بالزيت. على هذه تصحي نشافه تاع الصابلي تصحيها بالزيت شوية، طرية يولي طري. كيما انايا درت واحد 3 مغارف ولا 4 تاع زيت، ما كذبش عليكم بالضبط، حتى شفت الصابلي تاعي رجع شغل طري شوية. voilà كي رجع طري كلشي درته انا في sachet، خليته واحد 2 دقائق ولا 3 يرتاح، ومن بعد بديت نسرح فيه ونشكل فيه هذه القلوب كريستال. هذا الشكل تاع الصابلي روعه، صدقوني شكلها روعه، مذاقه تحفة، مع تعمري بواحد la crème super crème شابه. تبعوا معايا. جبت انا هنا في l'alimentation عندي هذا الطابع سيليكون وعندي هذو les Brillo. المهم هادو كامل اللي كان عندي. من بعد حليت هذا الصابلي وبديت نسرح فيها. انا عندي الطابع السيليكون باش نخدم به شوكولا، وعندي هذا الطابع اللي تابع السيليكون شريته انا معاه. شغل شفت القلب تاع السيليكون يوالم هذا القلب تاع الطابع. تحلي بال sachet بابا تجيك الصابلي. هذا السر الصابلي بما يجيك لا عوج ولا مديكالي ولا حبه كبيرة على حبه. تطبعي بواحد الشكل هكا، شغل تطبعي وتهزي، تطبعي وتهزي بجنب. كي تسرحي بال sachet باش من بعد كي تجي ترفدي تلقي ال sachet تعاونك في الرفود. المهم انا هنا ال four تاعي كان يحمى، ها الطريقة اللي رفدت بها ساهله، وقعدت نحط في ال plat تاعي مرشته بشوي فرينه. المهم خواتاتي ما تنسونيش ب les j'aime please please please. هنا كما شفتوا four تاع السعادة او four de تلمسان نونا، درته معاكم وشاركته معكم. اللي حابة تستافد من الفيديو وتعرف خصائص هذا ال four، يطيب روعه من تحت ومن الفوق. انا خليته على نار هادية من تحت، ومن بعد كي حسيته بلي شغل بدا ça y est gâteau يطيب، طلقت عليه حاجة خفيفة من الفوق غير باش ينشف لي، هي normalement ما تطقيش من الفوق. المهم شوفوا انا الكاطو تاعي كي بدا يطيب، طاب لي روعه. هذه الكوشة ما شاء الله طيب الكاطو روعه. شوفوا كيف خرجت معايا، درت قلوب simple ودرت قلوب شغل متقوبين باش ثاني واحد ندير واحد الديكور واحد اخر. المهم هذا الصابلي يخرج معكم 100%. ما تنسوش خواتاتي المقادير تاعه ساهله، وحده دهان، نص كاس تاع سكر glace، قرصة ملح، شوية la vanille، وتخلطي هادو كامل تجمعيهم، تزيدي عليهم بيضة وواحدة صفر بيضة، تخلطيهم مليح وتزيدي عليهم كاس تاع la maïzena parce que la maïzena ترده يتفتت، وتخلطي مليح وتزيدي عليها 4 كيسان تاع فرينه. الكاس الرابع تزيديه بالتدريج، تخافي لا تنشف لك الصابلي حتى تشوفي عجينه متماسكة. خلاص هذاك هو تم تحبسي. شوفوا كيف خرجوا لي الشكل، جاتني حبات قد خوتها، ما جاتني لا مdécalée لا عوج لا، شوف خرج لي روعه. المهم خواتاتي هذا la recette استافدوا منها وخدموها في هذا العيد، ماذا بيكم كاع من درك تخدموهم. voilà انا عندي هذا Briolev، هذا شغل اللماع، عندي بودره، عندي في ال argent، عندي في ال doré، درتهم باش ندير حبات في الاصفر وحبات في الفضيين. المهم كان عندي pinceau خفيف، نبدا باش ما نستغرش بزاف نقبض هذاك الطابع السيليكون، درت فيه ال Briolev او اللماع، ومن بعد كانت عندي هاد القرعة تاع السيليكون كذلك كنت معمرتها بالشيكولا ذايبه لون وردي، وبديت هكا شغل ندوب فيه بلا ما ندير مغرف ولا تدي لي بزاف الكمية. ومن بعد نقعد شغل هكا نهز في داك الشوكولا باش toucher لي كاع السيليكون. مرات تجيك هنايا الحبة رقيقه ولا تتكسر لك كيما انا راح تتكسر لي وتشوفوا بعينيكم. نوريكم العفسة الثانية، ان ديري هذه العفسة ودخلي الفريجيدار الطبقة الاول، وعاودي الطبقة الثانية ودخلي الفريجيدار، عاود اذا امكن حتى الطبقة الثالثة، تشوفي روحك بلي هاد القلوب ما همش يتكسروا. انا même علاه ندير بهذه الطريقة، ما نحبش القلوب تاع الكريستال يجوني شغل معمرين بزاف بالشيكولا، ما تقدرش من بعد تاكلوا الحبات تاع الكاطو. على هذا الشيء نبغي ندير طبق خفيف تاع شيكولا، على بها نبغي ندير شوية ونعاود ندير فريجيدار، نعاود ندير شوية شوكولا، نعاود ندير فريجيدار باش تتماسك. شوفوا voilà كيفاش جا اللماع تاع الفضي واللماع الاصفر، جاو مختلفين. بغيت ننوع برك. عندي انا هذه super crème خواتاتي، super crème روعه جاية بذوق فراوله، نديرها انا في بلاصة ال confiture، نديرها في الحبة تاع الصابلي ونحط عليها ذاك القلب تاع كريستال. هنا فقط كانت الاضافة، كانت عندي شوية حلوة حلقوم، كان عندي شوية بندق من العام، استعملتهم انا استفدت منهم، درتهم فوق هذيك ال crème cristal، هذيك ال super crème تاع الفراوله، درتهم فيها وبلعت الحبة تاع الكاطو وزدت رمدتها من ومن يخرج لي تحفة. ترمديها بشوية noix de coco ولا بكاش حاجة شغل هذاك، كي تحطي الحبة يخرج واحد شوية تاع super crème، ما يقعدش هكا كيضيع لك الحبة، وانما رمدي في ال noix de coco. واذا عندك الكاوكاو مدقوق او gaufrette ولا رمدي فيه. voilà راح نلصق حبه في حبه وتشوفوا بعينيكم باللي gâteau sablé عطيتها كاطو شكلها روعه، عطيتها بريستيج، عطيتها شغل حاجة جديدة. ها هي حلوة الفراوله اللي كانت عندي، حلوة الحلقوم عفوا، ومع انها بذوق الفراوله حبيت نستافد منها. درت كيما هكا super crème، حطيت الفراوله تاعي والبندق وغفلت الحبة تاعي تاع قلوب كريستال بالشوكولا فيجيكاو، شوكولا فيجيكاو بيضة. هذا المقطع راني ما درتش معكم نحيته. فيجيكاو بيضة عادي تذوبيها على حمام مائي، ومن بعد كي تبدي ديري في القلوب كريستال وتحطها في الفريجيدار، كي يبرد دقيقة زوج ثلاثة تنحيه وتحطيه في طبسي ولا بيد ما لمتي كامل.